السلام عليكم، أهلا بيكم في فيديو جديد النهاردة من كورس سكراتش الخاص بالأطفال والمبتدئين. لو رحنا على التابة بتاعة الكود هنلاقي فيها كل البلوكات اللي هي مسؤولة عن تنفيذ البروجكت بتاعي. شرحنا الموشن بلوكس، شرحنا اللوكس بلوكس، سيبنا الساوند، قلنا هنشرح الأول الإيفنتس وشرحنا فعلا الإيفنتس بلوكس والكنترول بلوكس. عشان كده النهاردة هنشرح الساوند بلوك. لما أضغط على الساوند هيفتح لي كل الأوامر الخاصة بالصوت. من اسمها طبعا ساوند بلوكس، يعني كل البلوكات الخاصة بالصوت، سواء صوت الشخصيات، سواء صوت باك جراوند عندي للمشروع. هنشوف أول أمر عندي هو بلاي ساوند. اسم الساوند بتاعي مياو عشان أنا مختارة السبرايت بتاعي هي قطة. until done يعني لحد ما يخلص. معناها إيه؟ معناها شغل الصوت وبعد ما الصوت يخلص وينتهي ابدأ نفذ الأمر اللي بعد كده. يعني كأني بفضل واقفة على الأمر ده لحد ما الصوت بتاعي ينتهي، وبعد كده أبدأ أروح للأمر اللي بعده. تعالوا كده نجرب. هناخد هون جرين فلاج كليكت، شغل الصوت بتاعي، ونحط مثلا أمر بعدها عشان نشوف هيتنفذ ازاي. هل هيتنفذ مع الصوت ولا هيتنفذ بعد ما الصوت ينتهي؟ تعالوا كده نجرب. اهو بعد ما الصوت خلص بدأ يتحرك 10 خطوات. هنروح على الساوند تاني نشوف الأمر اللي بعد كده وهو ستارت ساوند نيو. طيب ايه الفرق ما بينها وبين مين دي؟ ستارت ساوند هو بيبدأ الصوت وبعد كده ينفذ البلوك اللي بعدها، سواء الصوت خلص ما خلصش، لا هو خلاص هو شغل الصوت وكمل باقي الأوامر اللي بعد كده. لكن بلاي ساوند until done لازم الصوت يخلص الأول وبعد كده يبدأ ينفذ الأمر اللي بعده. يعني لو شلنا بلاي ساوند وحطينا ستارت ساوند وحطينا بعدها موف، المفروض ان هو كده لما اضغط على الجرين فلاج هيحصل ايه؟ هيبدأ الصوت ويتحرك في نفس الوقت. كده نجرب. شايفين الحركة تمت مع الصوت. نيجي للأمر التالت اللي هو stop all sounds. من اسمها stop يعني وقف، وقف لي كل الأصوات اللي موجودة في اللعبة أو في البروجكت. طيب أنا حاجة زي كده ممكن أستخدمها في إيه؟ ممكن أستخدمها مثلا لو أنا شغلت اللعبة بتاعتي لوقت معين وعايزاها بقى تروح لليفل تاني أو تروح لخلفية تانية، فبالحالة ديت إيه؟ هعمل إيه؟ هوقف الصوت وعايزة بقى أشغل تراك تاني. طيب ممكن مثلا نختار إيه أمر يوقف لي الصوت. when space key press، لما اضغط على السبيس وقف لي الصوت. تعالوا كده نجرب اهوت. شايفين اول ما ضغطت على السبيس وقف لي الصوت اللي عندي. هنروح لساوند ونشوف الامر اللي بعد كده وهو change pitch effect by 10. يعني ايه change pitch؟ يعني غير لي في الصوت بتاعي بتأثير 10. طبعا العشرة دي ممكن أغيرها، ممكن 10 20 30، يعني بمقدار 10. كل مرة أضغط عليها أو كل مرة يتنفذ الأمر ده هيغير لي في الإفكت، هيعمل تأثير على الصوت بتاعي. طيب احنا نشوف حاجة زي كده ازاي. هنشيل موف دلوقتي، هنروح على كنترول، هجيب ريبيت 10. يعني كده هيشغل لي الصوت 10 مرات وفي كل مرة يعمل لي تأثير على الصوت بمقدار 10. هنحط بس ويت علشان كل مرة أقدر أشوف التغيير اللي هيحصل. تعالوا كده نجرب. دي أول مرة. شايفين كل مرة الصوت بيعمل إزاي؟ كل مرة بيعمل لي إفكت على الصوت بمقدار 10، بمقدار قيمة متغيرة. على عكس بقى set pitch effect to 100 ديت، يعني غير لي القيمة بتاعتي ل100. يعني لو هي 50 اعملها 100، لو هي 30 اعملها 100. أنا مدياله قيمة ثابتة وبقول له خلي لي الصوت أو الإفكت اللي هيتعمل على الصوت بمقدار 100. يعني أنا لو حطيتها دلوقتي هنا المفروض كده إن هي مش هيبقى فيها أي تأثير، اللي هي في أول مرة بس. أنا الصوت بتاعي مثلا 50 هيغيروا ال100 وخلاص على كده. كل مرة هو 100 فأوريدي مش هيتغير، أنا حاطه له يعتبر قيمة ثابتة. تعالوا كده نجرب. شايفين الصوت ثابت، يعني هو غيره أول مرة بس 100، بعد كده هو خلاص نفس القيمة بتتغير كل مرة. عندي بعد كده clear sound effects، ودي من اسمها كده يعني بمسح كل المؤثرات اللي أنا حطيتها على الصوت بتاعي. يعني أنا مثلا لو حطيتها هنا clear sound effects، المفروض إن هو بعد ما يخلص ال10 مرات تأثير على الصوت بتاعي
هيبدأ يعمل لي clear للsound effect، يعني هيمسح كل الeffects. طيب هارجع أشغّل الصوت طبعًا تاني علشان أشوف الصوت بتاعي رجع تاني طبيعي والّا لأ. تعالوا كده نجرّب. شايفين؟ بعد ما أخلّص ال10 مرات، في كل مرة بيعمل effect بقيمة 10، بعد ما يخلّص ال10 مرات هيرجع يعمل clear sound effects، مسحت كل التأثيرات اللي على الصوت، وبعد كده هيشغّل الصوت هيرجع الصوت طبيعي تاني. ممكن حاجة زي كده أستخدمها مثلًا أنا باعمل game وعايزة أحذف المؤثرات اللي عندي اللي على الصوت، عايزة أبدأه من الأول وجديد، عايزة أودّيه مرحلة تانية، أيًا كان بقى الاستخدام إيه. أنا عرفت خلاص إن clear sound effects لو حبيت أشيل كل الeffects اللي أنا عملتها على الصوت هتبقى باستخدام clear sound. عندي بعد كده change volume by -10، وفي set volume وفي volume. هنشيل دول كده، هنشوف change volume وset volume وvolume. change volume يعني في كل مرة باغيّر قيمة الصوت بتاعي اللي هو حجم الصوت بتاعي بمقدار -10 أو -20 أو 10 أو 20، القيمة اللي أنا عايزة أحطها. لكن set volume أنا باخلّي الصوت بتاعي بيساوي القيمة دي، زي ما إحنا قُلنا الفرق قبل كده ما بين الchange والset. change أنا كل مرة باغيّر من مقدار 10، كل مرة هانقّص 10 أو كل مرة هازوّد 10. لكن set أنا خلاص هي 50 هتبقى 100، 30 100، 20 هتبقى 100. أنا بادّي له قيمة وباقول له خلّي الصوت بتاعي ده بمقدار القيمة اللي أنا باحطها له. طب volume دي لمّا أضغط عليها شايفين طلّع لي الvolume بتاعي بيساوي كام. أنا هاستخدمها في الأول كده علشان إيه، كل ما أشوف يعني أقدر أشوف التغيير بتاعي اللي أنا هاعمله على الصوت. هنا مثلًا بيقول لي change volume by -10، ممكن أقول له when مثلًا this sprite clicked، لمّا أضغط على الsprite خلّي الصوت بتاعي يقل ب-10. تعالوا كده نشوف أهو، كل مرة بيقل -10. ممكن أخلّيه برضه يشغّل الصوت أهو، عشان نشوف التغيير برضه أهو. هاضغط على الsprite هي كده بقت -10. تعالوا كده نجرّب نخلّيها بالموجب علشان تزوّد تاني بعد الصفر أهي. لمّا أضغط على الsprite أهو، كل مرة الصوت بيعلى شايفين؟ طيب لو شِلنا الchange وحطينا set volume أهو، خلّينا نبُص على الvalue اللي هنا كده شايفين؟ بقت 100. يبقى أنا حطيت له قيمة معيّنة مطلوبة تبقى القيمة الvolume بتاعي بيساوي القيمة دي. كده نبقى إحنا خلّصنا كل الأوامر الخاصة بالصوت. دلوقتي أنا أقدر إن أنا أعمل لعبة وأحط لها كل الsound effects اللي أنا عايزاها، أحط لها كل الأصوات اللي أنا عاوزاها. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة علشان يوصلكوا كل جديد.